بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، إخواني متتبعي قناة هو السيد ومحب البرية، اليوم إن شاء الله نذهب بكم إلى البرية في غابة وادي البردي، غابة فركسة، من أجل رصد لكم الحيوانات التي تنشط بالليل ووضع لها كاميرا في الأماكن التي تتواجد فيها إن شاء الله. وسنتحفكم بلقطات جميلة ورائعة للخنازير البرية والذئاب والظباء في هذه المنطقة إن شاء الله. وستكون هناك لقطات رائعة من البرية إن شاء الله. البرية في الليل هي عالم آخر، كل من يعرف البرية يعرف عنها الكثير. تكيفات الحيوانات الليلية، تمتلك هذه الحيوانات عيونا كبيرة أو حواس سمع وشم فائقة للرؤية والتحرك في ظلام دامس، مما يمكنها من العثور على طعامها وتفادي الأخطار العالية. تتميز الجزائر بتنوع طبيعي خلاب يجمع بين سحر البحر الأبيض المتوسط شمالا بسواحله الممتدة لأكثر من 1200 كيلومتر، وبين قمم الجبال الخضراء والمغطاة بالثلوج، وصحراء شاسعة جنوبا تعد من أجمل صحاري العالم، وتحديدا مناطق الترسيدي والهوغار، مما يجعلها لوحة فنية طبيعية فريدة تجمع بين النقيضين في آن واحد. تنتشر الغابات الكثيفة والمساحات الخضراء في المناطق الشمالية والشرقية، مما يضفي تنوعا مناخيا وبيئيا مميزا. وأما الحظائر الوطنية، تزخر الجزائر بمحميات طبيعية ذات مناظر خلابة مثل حظيرة الطاسيلي ناجر والهوغار وجرجر، التي تحمي تنوعا بيولوجيا نادرا. تعد الجزائر بفضل هذا التنوع الجغرافي لوحة فنية ساحرة تجذب السياح الباحثين عن جمال الطبيعة في مختلف فصول السنة. وإن شاء الله في هذه الخرجة نتمكن من رصد لكم صور جميلة ورائعة من برية وغابة فركسة، بلدية وادي البردي، ولاية البويرة، البلد من الجزائر. انتظرونا إن شاء الله إلى آخر الفيديو. وكما هو معلوم بأن الذئاب هي مهددة بالانقراض، ولكن إن شاء الله ستشاهدون في هذه البرية ذئاب كثيرة. والآن بعدما وصلنا إلى المكان الذي نضع فيه الكاميرا الحرارية، نترك الدراجة هنا لأن الطريق غير صالحة، ونبدأ بالمشي على أرجلنا، ووضع الكاميرا لأي حيوان بري ترصده لنا الكاميرا. هنا تتواجد آثار الحيوانات، آثار الذئاب، وها هو أثر الخنزير كذلك، ها هو أثر الخنزير، وهذا الخنزير ذكر، لأن الذكر يمشي لوحده. أثر الخنزير ذكر. هي أثر الذئاب بعدما سقطت الأمطار وطمس كل الآثار الأولى من الحيوانات. والآن ها هي الآثار، الحيوانات البرية، ها هي في الطين في هذا الوحل. هذا أثر الخنزير، ها هو الخنزير من حيث أتى من هنا. هذا أثر الخنزير
والآن نبدأ بتثبيت الكاميرا هنا، لأن هذا المكان مناسب إن شاء الله. نقوم بكسر هذا العود لأنه يأتي حاجز بينه وبين الكاميرا، بين المغارة والكاميرا، هكذا. هكذا تكون الصورة إن شاء الله. وهذا العود مناسب لوضع فيه دبوس الكاميرا، وبعد قليل إن شاء الله ننتهي من تثبيت الكاميرا. وإن شاء الله تكون هناك صور جميلة ورائعة تتحف المشاهد. كم هي البرية رائعة وجميلة وغنية بالحيوانات المتواجدة هنا. من هنا نشاهد الدراجة النارية. هي الدراجة النارية. والآن يبدأ الرصد للذئاب. وهي تتقدم ذئاب إلى هنا، إلى هذه الفضلات. ها هي ذئاب. شاهد الذئب كيف هو فطن جدا. شاهد كيف يتقدم ببطء وخفة. لا يأمن أحد، دائما هو حذر، ذكي جدا. وخلق الله هذه الحيوانات مطهرة للبيئة من فضلة البشر، ولهذا نطلب من كل إنسان أن يحافظ عن هذه الحيوانات لأنها هي مطهرة للبيئة. شاهدوا كذلك الخنازير تأتي إلى هذه الفضلات وتطهر البيئة منها. هذه هي كلها فضلة البشر المرمية هنا في هذه الغابة. هنا وضعنا لها الكاميرا. وجدنا هذا هو المكان المناسب لالتقاط لكم هذه الصور، لأن هذه الفضلات تجلب لها الحيوانات الموجودة هنا في هذه البرية. ولكي يعرف كل واحد بأن هذه الحيوانات هي تخدم البشر وتحافظ على التوازن البيئي، ولهذا نطلب منكم دائما المحافظة عليها. شاهدوا هذا الذئب كيف هو حذر، حذر جدا. هذا خلق الله. تعرفوا إخواني على دور هذه الحيوانات في هذه البرية من أجل المحافظة عليها وحمايتها من الانقراض، لكي لا يكون خلل في التوازن البيئي. من أجمل وأروع ما تشاهد إخواني في هذه البرية
هذه المعلومات القيمة لهذه الحيوانات التي تنشط بالليل. والذئب هو مفترس، ليس كالخنازير والضباع، لأن الضبع تجده مسالم، نادر ما يهاجم البشر، وهو أقوى فك، ولكن خلقه الله هكذا، لا يهاجم البشر بل يفر من البشر. الذئاب لها دورا حيويا كنوع محوري في النظم البيئية، حيث تحافظ على التوازن الطبيعي والتنوع البيولوجي. ولقد ورد ذكر الذئب في سورة يوسف عندما قال يعقوب عليه السلام لأولاده: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إني لا يحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب. وهو دليل على علمهم بمخاطر الذئاب على الأغنام والبشر. تتغذى الذئاب بشكل أساسي على الحيوانات الضعيفة المريضة أو المسنة، مما يضمن صحة قطعان الحيوانات العاشبة ويمنع تكاثرها المفرط. توفر زيف الفرائس المتبقية من الذئاب مصدرا غذائيا أساسيا للنسور والغربان والدببة، مما يربط السلسلة الغذائية ببعضها. وهنا نشاهد الضبع المخطط. يعد الضبع المخطط منظف الطبيعة الأول، حيث يلعب دورا بيئيا حيويا ككائن قمام آكل للجياف، يساهم بفعالية في التخلص من جثث الحيوانات النافقة وفضلات البشر، مما يعد من انتشار الأمراض والأوبئة، كما يقوم بسحق العظام بفكوكه القوية لإعادة تدوير الكالسيوم في النظام البيئي. أدوار الضبع المخطط التفصيلية: تنظيف البيئة، يتغذى بشكل أساسي على الجيف وبقايا فرائس المفترسات الأخرى والقمامة، مما يمنع تعفنها وانتشار الأوبئة. إعادة تدوير العناصر الغذائية: بفضل قدرته على هضم العظام والحوافر، يساهم في تحويل المواد العضوية الصلبة إلى عناصر غذائية. يؤدي الخنزير البري أدوارا بيئية حيوية، حيث يعتبر مهندسا للنظام البيئي بفضل حفظ التربة بحثا عن الطعام، مما يهوي التربة، يساعد في إنبات البذور ويسرع تجديد الغابات، كما يعمل حلقة وصل في السلسلة الغذائية، كونه فريسا للحيوانات المفترسة كالأسود والذئاب، ومفترسا للحشرات الضارة، رغم أن أعداده الكبيرة قد تسبب أضرارا بيئية وزراعية. ويمكن تلخيص أدوار الخنزير البري في النقاط التالية: إعادة إحياء البيئة، يؤدي الحفر المفرط للتربة إلى كشف عارين وتسهيل نمو النباتات الرائدة وتكوين تلال النمل، مما يعزز التنوع البيولوجي. ومن مخاطر الذئاب: تهديد الماشية، قد تهاجم الذئاب الماشية كالأغنام والأبقار، خاصة عند نقص فرائسها الطبيعية أو عند تشتت قطعان الذئاب بسبب الصيد البشري. خطر على البشر: على الرغم من أنها تخشى البشر عادة، إلا أن الذئاب قد تصبح خطيرة إذا اعتادت على وجود البشر أو تم إطعامها، مما يفقدها غريزتها الطبيعية. وكما تنتقل الأمراض من الذئاب كأي حيوان بري، يمكن أن تنقل أمراضا في حال احتكاكها بالحيوانات الأليفة. تعمل الذئاب بشكل جماعي، وهي كائنات ذكية وحذرة، وتعتبر جزءا لا يتجزأ من التراث الطبيعي والتوازن البيئة البرية. إن فقدان الضباع من البيئة الطبيعية سيؤدي إلى عواقب وخيمة، فبصفتها حيوانات مفترسة تساعد الضباع في منع تكاثر الحيوانات العاشبة مثل الضباع المائية بشكل مفرط، وهذا بدوره يمنع الرعي الجائر للمراعي، مما يعود بالنفع على جميع الكائنات الحية في البيئة.
وبفضل حامضية معدته العالية يهضم الضبع الجيف المصاب بالجمر الخبيثة وغيرها، مما يقضي على مسببات الأمراض. التوازن البيئي: يعتبر صيادا ماهرا خاصة الضبع المرقب، مما يمنع التزايد المفرط للحيوانات العاشبة ويحافظ على صحة القطعان بالاصطياد الضعفاء. كما تساعد الحيوانات المفترسة الكبيرة في تنظيم خدمات النظام الإيكولوجي مثل تخزين الكربون والحد من تآكل التربة والحفاظ على جودة المياه، وعن طريق استمرار إبقاء الحيوانات العاشبة تحت السيطرة، فإن ذلك يسمح للنباتات التي تمتص ثاني أكسيد الكربون وتخزنه بالنمو والازدياد. وقد تبين أن الضبع يخاف من مواجهة الأسود والنمور بشكل فردي، كما يعتبر حيوان الضبع من الحيوانات التي تعيش في قارة إفريقيا، وكذلك البراري والتي تقع في منطقة الشرق الأوسط، وكذلك دولة تركيا ودولة الهند. غالبا ما تقتل الأسود الظباء للقضاء على المنافسة لا من أجل الطعام، ولهذا السبب عادة ما تترك جثتها دون أن تمسها. تعتبر الخنازير البرية وصغارها فريسة أساسية للحيوانات المفترسة الكبيرة مثل الأسود والنمور والذئاب، مما يحافظ على السلسلة الغذائية. ومن عجائب الله وقدرته أن هناك طائر نقار الثيران يتغذى على الطفيليات الموجودة على جلد الخنزير، والخنزير حرام باتفاق العلماء، ولحمه وشحمه وجميع أجزائه نجسة. استند التحريم إلى نصوص صريحة في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير، في سورة المائدة، وهو نجس لعين ويحرم بيعه وشراؤه ويجب اجتنابه تماما.